Salam alaikum. Donc, on va essayer dans cette vidéo de répondre aux questions pourquoi on fait des sons de charge. Alors, la question est très importante. لأن dans les règles béton armé, bien le BOL, on va utiliser ce qu'on appelle la descente de charge. Donc, la question c'est pourquoi on a obligé de faire la descente de charge. Autre question, wesh tous les éléments béton armé ou bien toute la structure ديالنا on a obligé pour le faire la descente de charge يعني واش seulement les poteaux qu'on a obligé de le faire la descente de charge ou bien toute la structure يعني حتى les poutres les dalles les semelles خصنا نديرو لها descente de charge دونك هاد جوج على كيستيون مهمين خصني نفهمهم باش نعرف علاش كنحتاج ندير descente de charge وفين غنحتاجو. الوغ شوف معايا في هاد البلان هذا هنا بلان تيراس، هنا عندنا بلان او بيان البلانشي ديال بروميير دوزيام ايطاج، هنا عندنا البلانشي هوت ار دي سي و ici on a ce qu'on appelle plan fondation. Très bien. Alors, pour calculer le ferraillage ou bien pour dimensionner soit les dalles ou bien les poutres ما كنديروش دي سون شارج نهائيا. علاش؟ لان مثلا نشوفوا مثلا هاد البوتخ هادي كيتكسروا مثلا هادي نيت، هاد البوتخ هادي كتهز غير البوا بروبر ديالها. علاش؟ لان لو سونس ايسي ديال البوتريل هذيك باغاديل معاها دونك ما كتهزاش، هنا لو سونس ديال البوتريل باغاديل معاها دونك ما كتهزاش. غنجيو هاد البوتخ هادي، عندنا لو سونس بيربونديكولار ليها دونك غتهز فيها لا مواتي، غتهز فيها النص. هنا عندنا لو سونس دي بوتريل بيربونديكولار ليها دونك غتهز النص فيها، اذا هاد البوتخ هادي غتهز نص هنا ونص هنا. ولكن واش غتهز لي زيطاج اللي فوق منها؟ لا ريبونس هو لا، هاد البوتخ غتهز غير هاد لاكاج بوحدو و بيان هاد لادال بوحدها فقط، ما غتهزش دوك لي زيطاج اللي كاينين فوق منها. بالنسبه لادال اوسي هاد المربع مثلا هاد لادال هادي غتهز غير البوا بروبر ديالها صافي، و دوك لي شارج بيرمانونت و بيان لي شارج فاريابل اللي كاينين فوق منها ديريكتومون بحال الكارلاج بحال الروفيتمون. ولكن واش هاد الداله غتهز لي دال اللي كاينين فوق منها؟ لا ريبونس هو لا. اذا بالنسبه لي بوتر وبالنسبه لي دال on n'a pas obligé de faire la descente charge، ما كنحتاجوش نديرو descente charge. علاش؟ حيت لي بوتر لي دال support seulement sans charge sont pas propres plus les charges variables plus les charges permanentes qui se reposent sur l'élément هذا comme le revêtement comme le carrelage. تري بيان سا مارش. دونك فهمنا بانه لي بوتر وفهمنا بانه لي دار ما كنحتاجوش نديرو فيهم ديسون شارج. علاش؟ حيت ما كيهزوش لا ستركتور اللي كاينين فوق منهم، كيهزو غير البا بروك ديالهم وداكشي اللي كاينين فوق منها ديريكتومون بحال الجليج بحال الفايونس. هادشي فهمناه واخا مزيان. نشوفو مثلا لي بوطو اي لي سوميل. ساميل باينه بانه خصنا نحتاجو نديرو ليها ديسون شارج. علاش؟ لان مثلا نشوفوا هاد البوطو هذا سو روبوز سور هاد البوطو هذا، وهاد البوطو سيبورتي باغ هاد البوطو هذا، وهاد البوطو سيبورتي باغ هاد البوطو هذا. دونك هنا غنحتاجو نديرو ديسون شارج. علاش؟ حيت هاد السميله هازا كاع هاد لي بوطو اللي كاينين فوق منا. اذا ما يمكنش نديرو ديمونسيونمون ديال السميل غير على هاد لا سيرفاس، لا خاصنا نحسبو كاع لي زينيمون اللي غتهز، وبالتالي خصنا نحسبو من تراس اكسيس، من تراسين اكسيسيبل اللي هو هذا، ولا من تراس اكسيسيبل اللي هو هذا حتى لا ديرنيير نيفو. اذا كيف شفتوا معايا في لا فورماسيون ا ديستونس كونسيرن بلان كوفراج بلان ارمي بانه راه البوتر لي دار ما كنديروش فيها ديسون شارج. شفتوا معايا اوسي بانه في لي سيميل وفي لي بوطو كنحتاجو ديسون شارج. وشفتوا معايا في الفورماسيون بار ديستونس شفتوا معايا بانه كنديرو بالنسبه لي بوطو اول ايطاب كنحدو البوطو. واش مثلا قلت لكم كنبداو كنديرو ديمونسيونمون ديال لي بوطو اللي كاينين في ار دي سي ياك، الا خرجوا لينا بالسيكسيون مينيمال اللي هي 25 اللي كنتي خدام بالار بي اس 2011، اذا البوطوات اللي كاينين فوق منهم كلهم غيخرجوا في 25 لان ما يمكنش ندير اقل. الا كنتي درتي الكالكيل خرج لك هذا البوطو ب 30
دونك خصك تعاود دير الكالكول ديال البوطو اللي كاين فوق منو في ليطاج. الا خرج لك 30 30 تعاود دير اللي فوق منه. الا خرج لك 25 25 صافي غتوقف وغتقول كاع اللي فوق منه راه 25 25. اذا كنديروا الكالكول من لي بوطو اللي كاينين في ار دي سي، عاد كنتموا طالعين. هذا من جهه. من جهه اخرى ملي كنلقاو السيكسيون مينيمال اللي هي 25 25 اللي كنتي خدام بلي ار بي اس 2011 واللي هي 20 فوا 20 اللي كنتي خدام بلي ار بي اس 2000، كتوقف وكتقول فوالا راه هذه السيكسيون ديال هذا البوطو وديال كاع لي بوطو اللي كاينين فوق منها. مزيان. اذا هنا لا ريبونس ديالنا هو بانه concernant les poteaux, concernant les semelles, on a obligé de faire des décharge. حنا ضروري خصنا نديرو ديسونشارج. علاش؟ حيت لي سيميل سيبورت توت لي بوطو اللي كاينين فوق منا. او سي لي بوطو سيبورت توت لي بوطو اللي كاينين فوق منا، وبالتالي غنحتاجو بور لي سيميل وغنحتاجو بور لي بوطو غنحتاجو نديرو ليهم سو كون ابيل لا ديسونشارج باش نيفاليو جيك. واخا ارجع معايا للكول هذا. غنشوفو هنا تيقول لي بان هذا البوطو هذا خاصو يهز نص في هذا البوتر وبيان نص في هذا لاضال، ويهز هذا البوطو والنص في هذا لاضال، وهذا البوطو وهذا النص في هذا لاضال، وهذا البوطو والنص في هذا لاضال، وهذا البوطو والنص في هذا لاضال. اذا هذا البوطو خاصو يهز كاع لي بوطو اللي كاينين فوق منهم. الان متفقين. نورمالمون كيفاش خاص تكون الكالكول؟ الكالكول بيكون ساهل. غنحسبو هنا الجيوكي، هنا الجيوكي، هنا الجيوكي، هنا الجيوكي، وهنا وفي الاخر نديرو لا سوم. نديرو لا سوم ديال لي شارج بيرمانونت بليس لا سوم ديال لي شارج فاريابل، ونقولو فوالا ها هي لا شارج اللي كيسيبورتي هاد البوطو اللي كاين في ار دي سي. هذا خطا ما خدامش. علاش؟ لانه بوغ لي شارج بيرمانونت صحيحه، يعني ملي كتحسب الجي او بيان لي شارج بيرمانونت غتجمعهم كاملهم، الا لي شارج فاريابل لا خاصك تستعمل هاد الكوفيسيون هادو. واش عندك دي شارج ايدونتيك ولا عندك دي شارج ديفيرون؟ بمعنى هاد كي غتبقى بحال بحال بور توت لي زيتاج او بيان غتبدل. غيجي عندنا لا كيستيون واش ممكن تبدل هاد لي شارج فاريابل. الجواب ممكن يكون عندنا مثلا هنا مثلا وزين ولا شي حاجه، هنا عندنا دي زابارتومون، ولا هنا عندنا شي اتولي مثلا، ولا عندك هنا ما عرفتش مثلا بحال الوزينات فيهم القضيه. سمحوا لي. ولا مثلا بالنسبه غنديرو هنا ديزاج باتيمون ديزاج كوميرسيال، وفي هاد لي زيتاج غادي يكونوا ديزاج دابيتاسيون. دونك مادام غتبدل ليزاج داك وبالتالي غتبدل لي شارج فاريابل. اذا خصني نحدد بعدا واش عندي دي شارج ايدونتيك ولا دي شارج ديفيرونسيال. من بعد غنستخدم هاد لي كوفيسيون هادو بطبيعه الحال هما اللي انا شرحت لكم هنا في لا ديسونشارج. ملي كتجي كتلقى لا سوم، كتلقى دي فورميل، كتلقى هادو، وكتلقى بانك انت خاصك تدخل لي دوني بحال لا ديستونس ما بين دو بوطو، وكتلقى بان كل وحده كتكون زائد اللي فوق منها، كل وحده زائد اللي فوق منها حتى كيتجمعوا كاملين. اذا هادي راه مجموعين فيها هاد الجوج، وهادي راه مجموعين فيها هادي، لان هادي اصلا كومبري هادو اللي فاتوا منها. هاك لحد الان مزيان. هادوك لي فورميل اللي شفتوهم في الكور راه داخلين عندنا هنا في الفورمالاسيون اللي عندنا في الاكسل. لحد الان تفهمنا بانه راه ما كنحتاجش ندير هذاك ديسون شارج بالنسبه لي بوتر، وما كنحتاجش ندير ديسون شارج بالنسبه لي ضال، ولكني انا كنحتاج ندير ديسون شارج بالنسبه لي بوطو، وكنحتاج ندير ديسون شارج بالنسبه لي سيميل، حيت هاد جوج ديال لي زيليمون هما اللي كيهزوا كاع لا ستركتور اللي كاينين فوق منهم. مادام هاد البوطو كاين الا خصو يهز البوطو اللي فوق منه، ويهز البوطو اللي فوق منه، ويهز البوطو اللي فوق منه. مادام عندك هنا هاد السيميل الا خصها تهز كاع هاد لي بوطو اللي كاينين فوق منها، وبالتالي هاد جوج ديال لي زيليمون فقط اللي كيحتاجوا ندير لهم ديسون شارج، لي بوطو اي لي سيميل. اما بالنسبه لي بوتر وبالنسبه للضال لا، كيهزوا غير راسهم وداكشي اللي فوق منهم ديريكتومون. اذا ما غنحتاجوش نديرو ديسون شارج بالنسبه لي بوتر وبالنسبه للضال. تري بيان. بقى عندك واحد السؤال اخر عاوتاني سولتيني قلتي لي بالنسبه لي بوطو. شوف مثلا انا درت الكالكول ديالي
مثلا خرج لي هنا 410 ياك، خرج لي هنا 410 غادي، دونك هذا كيلو نيوتن ديفيزي بار 1000 باش نحولو لميغا نيوتن غادي يخرج لي 0.410. دونك غادي نجي للبوطو، غادي نقول ليه مثلا انا خدام 20 في 20 ها هو، وهنا خرجت لي 410، دونك 411 مثلا ها هو. شحال خرج لي؟ خرج لي 8. يعني كيف شفنا في الفورماسيون ديستونس بانه 8 تنقص كنشد لا ستركتور اللي هي 20 سنتيم ونقسم على 10 جوج، يعني خصني جوج الفوق وجوج لتحت هي 4. دونك 4 نقلب على 8، دونك 4 ها هي نقلب على 8 8 8 8 8، دونك خصني 4 تاع 16 بونطو ديزاج دابيتاسيون. حنا ما كنديروش فيه 4 تاع 16 16 ما تنقربوش ليها، دونك هذا il faut redimensionner هاد البوطو. علاش؟ خرج فيه حديد كتير. دونك غادي نخدم مثلا، غنخدم مثلا 30، مثلا في 30 خرج ليا ب 4.8 ها هو، وخرج ليا غادي ندير فيه 4 ديال 12، 4 ديال 12 نشوف واش مزيانة. 4 8 4 8 4 تاع 12 في 452. دونك هنا خصنا نديرو 4 ديال 16، لأن 4 8 4 8 فايتة هذيك 4 52. دونك إما نديرو 4 ديال 14 أولا شوف ندير 35. لا، دونك كبرتو بزاف، غندير 25 25 25 هاهو. 25 25 خرجت لي 4، دونك مزيانة. 4 ها هو 4 غادي ندير فيها، غندير فيه 4 ديال 12، دونك مزيانة. سيبوزون بان هذا البروجي انا خدام به على لار بي اس 2000. لار بي اس 2000 تيقول لي بان لا سيكسيون مينيمال هي 20 في 20. حنا نورمالمون دابا كنخدمو بلار بي اس 2011، انا غير سيبوزيت بانه خدام بلار بي اس 2000 باش نطيح في الوكا ديال انه سيكسيون بيطون كبر من سيكسيون مينيمال ديالي. دونك انا خصني مازال البوطو اللي كاين فوق منه خاصني ناخد فيه قل من 25. دونك نرجع ديسون شارج وغناخد جي اوكي هادو. دونك غتولي عندنا 165، دونك غندير 1,35 وغنضربها فوا جي اللي هي هادي، مدرتش الفورميل، دونك ايكال هنا هادي، وغندير بليس غندير 1,5 فوا هادي، دونك 316، دونك 317. دونك كنرجع للفورمي بوطو، البوطو اللي فوق منه فيه هنا 317 هاهي. دونك فيه 4 غادي نحاول نخدمو غير 20 باش نطيح في سيكسيون مينيمال مزيانة. 3.2 اذا تا هو خدام عليه 4 قطبان تاع 12. اذا دابا البوطو ديال ار دي سي غادي نديرو ب 25 في 25، ولي بوطو اللي كاينين فوق منهم 20 في 20. انا بلا ما نكمل البوطوات اللي كاينين فوق منهم، علاش حنط تحت في سيكسيون مينيمال.